إخواني أخواتي السلام عليكم. بونجور، كنتمنى تكونوا بخير، سنة سعيدة وتدخل عليكم إن شاء الله 2020 بالصحة والعافية إن شاء الله وباش ما تمنيتو. دونك ندخلوا في صلب الموضوع اليوم. واحد الفيديو تكون خفيفة غابيد ان تي بو كيف ما وعدتك النهار في الفيديو اللي فاتت، باش غنوريكم واحد لو سيت ويب اللي فيه لي زوفر ديال الغوفرنمون ديال كندا، يعني سيت اوفيسيال اللي تقدر تابليكي فيه تحط فيه السي في ديالك وكلشي بوغ لي الناس ديال الفرانكوفون، الناس اللي باغيين يجيو اترافير لا موبيليتي فرانكوفون. قبل من هادشي نشكر بزاف الناس اللي كيخليو لي كومونتير. C'est quelque chose qui me motive, qui me donne encore plus de volonté. كنشكركم بزاف، وان شاء الله غنستجب لكاع داكشي اللي طرحتو. ان شاء الله كاع غنديروا فيديو ديال اي حاجه كنشوفها كتحطوها في الكومونتير، غنديروا فيديو ديالها. دونك نبداو. دونك هذاك لو سيت، هذا لو سيت اللي غنهضروا اليوم هو ديستيناسيون كندا فوروم امبلوا.ca. غنخلي لكم اللينك في الديسكريبسيون. دونك اللي ملي تدخل غادي تجي غادي تعمر الفورمولير وغدير السي في ديالك اون اونغلي. دونك كتعمل نون برينون كوريال ديالك، يعني لادريس ايميل كود بوستال. ما غاديش نوريكم هادشي كامل باسكو سي سامبل. كدير نيفو ديالك ديال لونغلي و فرونسي. Par la suite, vous et le Canada, يعني كيقول لك واش انت انتريسي بلي زيتود ترافاي فواياج اوكان، كدير لالبرتا ولا فين بغيتي تمشي. Par la suite, هنا vous avez une demande de visa de résident permanent auprès de l'ambassade. كدير لهم نون باقي ما عندكش بي دو موتيفاسيون، كتحط واحد ليتر دو موتيفاسيون ولا بيي دو موتيفاسيون غير علاش باغي تمشي. غادي نحاول ندير هاد البيي دو موتيفاسيون، ندير شي موديل يكون زوين وغنحطو من بعد. كصافي كتاتاشي لو سي في ديالك. هنايا يكون مقاد، ما فيه لا تصويره لا والو، بابي بلون. كاين واحد الاخت قالت لي السوجيستيون ديال السي في، غادي ندير لا بروشين فوا، غادي ندير ان شاء الله السي في. دونك كدير انفوي. لو لينك ديال لي زوفر هو هذا. انت غتدخل غتلقى لي زوفر ديال كلشي. propos de Auchan technicien d'entretien. كتشوفوا الاغلاط هنا باسكو هو اصلا دايرينو غير بالانجليش. لونغلي ملي غنديروا لونغلي غادي يعطيك داكشي كوريكت، فهمتي؟ first cook for westin، يعني شوف شحال ديال لي بوست. هادو كوك كلاس اوبريتين انجينير سوبرفايزر، انت انجينيور طالبين دي انجينيور. سكند كوك 3 دي موديلر، شي حد اللي كيدير 3 دي. دونك 3 دي بروغرامر كاع اللي كيدير لا بروغراماسيون 3 دي. اكاونت اكزيكيوتيف، يعني هذا شي كونطابل ولا كادر كوميرسيال بلوتو. اكتيف دايركتوري ادمنستريتور، ادجوان ادمنستراتيف ديريكشن gestion qualité en français, adjoint administratif direction gestion qualité risque. بالنسبة للناس تاع الدومين فينانسيي، adjoint de direction administrative assistant. دونك كتير، وكتجي هنا تقدر تسيليكسيون باغ دومين. تدخل اكوموداسيون سيرفيس ماناجر، دير الدومين ديالك اللي بغيتي غتلقى لي زوف. مثلا نديرو هاد تيتر ديكزومبل هوتيل فرونت ديسك، الناس ديال فرونت ديسك. ندير سيرش غادي يعطيك واقيلا سيغمون كيلكو زوف. اجون او سيرفيس على كليون فرونت ديسك فرونت. صافي البوست اللي عجبك راه كتدخل ليه وتصيفط ليه تقيد فيه ديريكتومون. ابلاي. هذا السيت ديال الغوفرنمون. I wish to apply for this job. صافي. دونك هذا ما تسوزيستيميوش، هذا سي ان سيت ديال الغوفرنمون. يعني الناس هادو اللي حطوا في السيت سافو دير كو باغيين الناس من برا، ماشي حيت اللي بغى بنادم غير من هنا من كندا ما غاديش يمشي يحطو في السيت الغوفرنمون، فهمتي؟ هادو دي جون كي اون لانتونسيون باش يركروتيو من برا، من على برا. دونك دوزيام شوز اللي بغيت نوريكم هي السيده اللي كيعرفها دابا تقريبا كلشي. هضرت معها غير البارح، بيان سور خديت من عندها الاذن وهضرت معها وقالت لي ودي غير ما كرهاتش كاع، ما كرهتش كون كنت معها غندير فيديو انا وياها ونوريها لكم. السيده اللي كاينه في المغرب، ماشي نصابه، لا علاقه مع النصب والاحتيال. هذه السيده اللي جاو اترافير ال بزاف د الناس، اترافير ال، فهمتي؟ يعني لي زوفر اللي كتجيب هي سي با ان اجون، سي با ان كونسلتون ديال كندا، il est pas agréé par le Canada, mais
شنو كدير؟ لو سيرفيس دو ريكروتمون. عندها الناس، عندها الريزو ديالها هنا في لو كندا، كتعرف بزاف ديال لي ريكروتور، وشنو كتاخد من عندهم لي زوفر وكتبروبوزيهم على الناس في المغرب وكتجيبهم اترافير لا موبيليتي فرانكوفون. عندها لي زوفر حتى لكيبيك اللي كدوز اترافير لو اي ام تي، مي لا بلوبار دابا عندها سورتو لونغلوفون. نتوما راه غتدخلوا الباج ديالها ديانا ليفانيكا، هو هادي لا فوتو دو بروفيل ديالها. ديرنييرمون لاحت بالنسبه لي بروفيسور ولا لي زيدوكاتور دو فرونسي دو لا لونغ فرونسيز، يقدروا يدخلوا لهاد لو سيت ويب حتى هو ديال لو غوفرنمون، ديال واحد لاسوسياسيون فرانكوفون. كاع لي فرانكوفون اللي كاينين في كندا في لا بارتي انغلوفون، هذا هو السيت ديالهم. غتدخل هنا غتلقى اوفر دومبلوا اون ايدوكاسيون فيديراسيون ناسيونال دي كونساي سكولير فرانكوفون. غتلقى بزاف بالنسبه لك انت استاذ ديال الفرنسيه، واخا في البريفي في نيمبورط كوا في البريفي استاذ الفرنسيه، راه غتدخل وتقدر تابليكي من المغرب لان انت فرانكوفون واستاذ ديال لان خاصهم الاساتذه بزاف هنا في لونغلوفون ديال الفرنسي. دونك دخلوا تقيدوا فين. نقدر ندخل ليه دابا نيت لا بغيتو ونشوفوا، نوريكم الحجم ديال سميتو اللي كاينين. نديرو مثلا شو كاع لي بروفانس، يعني نختاروا مثلا ما نشوفش البرتا، كاع لي سونتر سكولير اللي كاينين فيها كولومبي بريطانيك السونتر سكولير فرانكوفون، هادو فرانكوفون. ولا دخلتي لاي واحد نشوفوا، نمشي مثلا انا كاين في لا كولومبي بريطانيك، كندخل كولومبي بريطانيك، ها هي غادي ندخل لهاد الكونسي سكولير. فوالا دونك rejoignez notre grande équipe. دونك كتدخل تقيد معاهم وتصيفط السي في ديالك. هادو كلهم il demande دي بروف دو فرونسي، يعني وقت ما كان لو بوزوان دي بروف دو فرونسي راه غادي حيت ما كيلقاوش في لونغلوفون، ما كيلقاوش الاساتذه الفرونسي، ما كاينينش. كيضطروا انهم يديروا نيمبورط كي كيديروا لي لا فورماسيون يكون كيعرف غير شويه الفرونسي وكيديروا لي لا فورماسيون باش. دونك هذا سي ان تويو بالنسبه لي بروف دو فرونسي. هنا غنشوفوا كلكو لي زوفر ديالها، هي اللي كتحط، راه ديما تتحط لي زوفر. ها انت، ها البارح صيفطت لي نيت في واتساب واحد لا ليست فيها تراك درايفر، فيها فود سيرفيس سوبرفايزر، فيها كير جيفر. دونك كندا فيميل فود سيرفيس سوبرفايزر ماست سبيك بوث فرنش اند انجلش. نتهبط عاوتاني نشوفوا Canadian opportunity French and English or both، وحده فيهم يعني فرنساويه ولا في انجليزيه ولا بجوج. is required before we can assist you as we pay all embassy fee. food service supervisor شي must have 2 years. ماكدونالدز تاع كاع لي سميتو لي البراند عندها، ماكدونالدز، ستاربكس، برجر كينج، يعني كاع الناس اللي خدامين في هذا الدومين راه يقدروا يشوفوها ويابليكيو ليها. نزيدو اسيدي شنو كاين عاوتاني. الناس اللي شدوا، مثلا هادو الناس شدوا الفيزا اترافير شو شحال من واحد تبارك الله في دقه واحده ابروفل، كلهم هادو شدوا الفيزا. شفتوهم to our newest visa approvals. لا تبارك الله السيده عندها ميتكال وتستاهل لي فخي اللي كتطلب وكتستاهل اي حاجه، لان لوجيستيك ماناجر. imagine French testing is required and spoken English required. شي واحد ديال لوجيستيك، فهمتي؟ دونك كاع لي بوست هاي حتى هي لي حالتي ديال الديستيناسيون كندا، دوك لي سيسيون دونفورماسيون. دونك كنقول لكم دخلوا شوفوها، راه عندها التليفون ديالها، حاطه الايميل ديالها. شحال واحد كيسقسيني على التليفون والايميل، ها هو كلشي كاين في فيسبوك ديالها عندها، تقدر تكونتاكتيها في حاله ما جاوبات شي حد، حيت بعض المرات ما كديرش الثقه في بنادم، يكونتاكتيني وانا ديك الساعه نكون وسيط بيناتهم، يا با دو بروبليم. autre chose autrement dit غندوزو لا troisième chose اللي هي كاين الناس بالنسبه للناس اللي كيعرفوها هي كلير بورت، ما دايرين واحد لاباج خاصه بلي فرانكوفون، كلير بورت فرانكوفون موبيليتي، يعني الناس اللي كيجيو بلا موبيليتي فرانكوفون. هادي سي تري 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 امبورطون. هاد كلير بورت عندها سيت ويب ديالها، تقدر تدخل وتابليكي من السيت، مي با دو بروبليم في السيت. ولكن هاد اللي غتجي لهنا كتشوف كيلوحوا لي زيفينمون، كيديروا لي زيفينمون. شنو هما لي زيفينمون؟ كيجيو للمغرب وكيديروا دي جورني دو ريكروتمون،
يعني كيجيو مع لي زومبلوي عندهم دي زوفر في جيوبهم وتيجيبوهم معاهم من المغرب وتيديروا، ولكن سورتو في الدومين دو لا كويزين وفي لوطيلغي وفي في الفاست فود سورتو. هادو هما لي دومين اللي عندهم بزاف. يعني تقدر تحضرها انت مثلا. نشوفوا شي واحد هنايا، انت مثلا هذا داير bonsoir Clearport team, malheureusement j'ai raté cet événement de recrutement et que est-ce que il y a des autres opportunités dans les brefs délais. J'ai déjà contacté monsieur Patrick, le responsable bilingue de recrutement, pour avoir des informations d'assistance, sachant qu'ils ont déjà mes documents scannés. La session mars à Rabat. Donc انا je conseille, je vous conseille باش اشاك فوا تدخلوا لهاد لا باج وتشوفوا الا كان شي ايفينمون في المغرب تمشيو تحضروا ليه ايفينمون دو ريكروتمون. دونك هادو كانوا كيلكو تويو باش تقلبوا على خدمه. راه كاينه واحد لا فيديو ديالي قديمه غنضيفها كيفاش تقلب على خدمه في المغرب من الدار. دونك حتى هي غنوريها لك، راه غنخليها لك لتحت في الديسكريبسيون. وكيف ما قلنا دني توجور لايك سبسكرايب شير، ما تبخلوش علينا، وزيدوا في لي لايك وزيدوا في لي لايك وفي لي شير باش نزيدوا حنا من الوتيره ديال لي فيديو، من لا كاليتي ديال لي فيديو. يلا خوتي خواتاتي السلام عليكم.